لقد أصبح لمواقع التواصل الاجتماعي حيزا كبيرا في حياتنا اليومية، لذلك خصصنا له برنامجا سمي ترندنج. أهلا بكم مشاهدينا إلى ترندنج قناة شروق. خرج بالماضي في الندوة الصحفية المقامة اليوم تحسبا لأول مباراة رسمية في تصفيات مونديال 2022 والتي ستكون أمام منتخب جيبوتي، وكعادته لا يخرج بالماضي إلا ويحدث ضجة في مواقع التواصل الاجتماعي. فتحدث عن أرضية ميدان مصطفى تشاكر وقال الوضعية كارثية لأرضية الملعب، وعرج إلى وهران متحدثا عن المشاوي المقامة فيه، وزاد أن الملعب كسابقه لا يصلح للعب. انتقد بالماضي وكان انتقاده شديدا، ولكنه كان مستبشرا خيرا، فقال أنه بدأ التحضير مبكرا لمباراة جيبوتي، مشيرا إلى تحقيق رقم 27 بدون هزيمة، وأرجعه إلى احترام الخصم وأخذ جميع المباريات على محمل الجد تكلم عن الأزمة التي تمر بها الجزائر والتي مرت بها الجزائر، وقال أنه تمكن هو والفريق الوطني من جمع 250 ألف أورو خلال 48 ساعة فقط لشراء مكثفات الأكسجين. خرج عن سياق كرة القدم واستذكر جمال بن إسماعيل رحمه الله، وهو المقطع الأكثر تداولا اليوم والذي تفاعل معه رواد مواقع التواصل الاجتماعي. نتابع الفيديو. Ensuite, je terminerai par donner un message à... Je vous ai dit, avant d'être footballeur ou avant d'être entraîneur, on est déjà des êtres humains, la muslimine, la jazairine, donc on est concerné par ce qui nous, surtout quand il y a quelque chose de particulier. Passer un message aussi à la famille du défunt, de tous les défunts, j'ai commencé par le dire au préalable, mais particulièrement parce que voilà, on a tous été très choqués de ce qui est arrivé, même si on ne connaît pas les tenants et les aboutissants, mais ce qu'on a pu voir nous a évidemment tous touchés, tous les Algériens que l'on est, ici et en dehors de l'Algérie. Akhina Jamel Ben Ismail, donc Rabbi Rahmou, Rabbi Wasi Alih, et surtout à sa famille, et la sagesse dont a fait preuve notamment son père, Rabbi Yate Meit Minna, ou Rabbi Yate Hum Sobr, parce que on est beaucoup de pères de famille, j'imagine, ici, et croyez-moi que c'est pas tout le monde qui aurait eu cette sagesse-là, mais dans cet instant-là où tellement de choses sont opposées, il faut beaucoup de sagesse, beaucoup de amen min Allah, et mettre ça dans les mains de Dieu, parce qu'on sait que ça aurait pu être que c'était très dangereux sans entrer dans les considérations. بعد تداول هذا الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي وفيديوهات أخرى لي بالماضي، ولكن كان هذا أبرز الفيديوهات التي تم تداولها اليوم. علقتم مشاهدينا على الصفحات وكانت تعليقاتكم كالآتي. فكتب محمد قائلا: بالماضي يعجبني كثيرا، له شخصية كبيرة، له الروح الوطنية ويحب بلاده كثيرا، ولهذا أحترمه كثيرا، يستحق الاحترام والتقدير والتكريم. أتبعه سكوت قائلا: تحية كبيرة ليك، ربي يحفظك وربي يرحمه ويوسع عليه وربي يرحم جميع موتى المسلمين. في تعليق آخر أتبع ياسر وأدلى بدلوه قائلا: رحم الله شهداءنا الأبرار وبارك الله في من يريد لها إصلاحا وصلحا، ورحم الله شهيد الجزائر جمال بن إسماعيل. في تعليق آخر أتبعت نادية تقول: يعطيك الصحة، رحم الله الشهيد جمال، كانت صدمة لكل شعب، وبالرغم من كل هذا نبقى إخوة ولا يستطيع أيا كان أن يزرع الفتنة بيننا.